عصابة دايرة غزاوه في مدينة طنجه، كيشفروك غير بالريط، ترى مازال ما تشدوش. تاش تما المغاربة غير عاد وبالضبط في مدينة طنجه نايضه روينه في بزاف ديال الاحياء. عصابة مكونة من 7 ديال الاشخاص، الخدمة ديالهم نقية، كيخدموا بالجروبات ديال جوج، راجل ومراة، كيمشيو لشي حومه وكيسولوا على الديور الخاويين ولا العمارات اللي تيبقى بابهم محلول، والعساسه ما دايرينش خدمتهم تما، وسيمانه ولا 10 ايام قبل كيراقبوا جميع التحركات في ديك المنطقة، ان ساعة تكون عامرة ولا خاوية، الداخل والخارج، حتى حاجة ما كتفلت. و surtout شكون الناس اللي حاضي صواريهم اللي محلول مع راساتو، حيت بالناس المحلولين اللي عندهم بهم الغرض. فاش كيجمعوا المعلومات كيبدا المخطط الشيطاني ديالهم. كما قلت لكم العصابة فيها 7، ولكن كيخدموا بجوج بجوج وفي حومات مختلفة ديال طنجه. الراجل كيبقى لتحت والمراة هي اللي كتطلع باش تشفر، كيدوزوا في الاخضر واليابس اللي لقاو وحدهم. والى الراجل لتحت حس بشي خطر دغيا كيعلم المراة، كتهبط يديها خاويين، كيهربوا من ديك المنطقة. فاش تيشوفوك 10 ايام ولا 15 يوم ما درتي حتى حركة، كيرجعوا يشفروك مرة اخرى. وحده من هاد العصابة شداتها الكاميرا كتشفر على خاطرها بلا stress بلا والو، باينة مولفه. واش عمرك تكريسيتي؟